الصراحة ال vide راه قاتلك. درتي وصفة بيض ما بيضتي، درتي لي la publicité تاع la cire، مازال الشعر هكا خرج من وجهك، خرج من رقبتك، من هذاك الظهر، مازال درتي اللازير ما بان عليك، درتي اي حاجة درتيها ما بانش عليك، parce que وجه البخص، السخط الالهي، الحجاب اللي نحيتيه، السخط الالهي راه حبط عليك، راه حبط على ذاك الوجه، راهو اسود. ولا ما قالوها لكش انا نقولها لك. روحي شوفي روحك في المراية، شوفي يعطيك الخبر. قال لك سيماهم على وجوههم حبيبتي. وزوجي اقسم بالله زوجي الهرمونات تاعك يتعدلوا، تولي ما عندكش الوقت تهضر على الناس، واللي يهضر على الناس غير اللي ما عندوش confiance en soi. واحد ما عندوش ثقة بالنفس يهضر على الناس. واحد تلقايه عنده la confiance، jamais يجبد لك انسان، jamais، ابدا ابدا. راني sans filtre. Je vous aime حبيباتي، ما ديروش كيما هي. ما كانش.